يا رب، إنني هرود وأنا مرود. يا رب، إذا أنزلتنا من السماء إلى الأرض لن نخطئ كما أخطأ البشر في حقك. امتحنا يا الله وأنزلنا إلى الأرض. أيها الناس، تعلموا السحر. إن السحر، نعلمكم السحر، ولكن هذا فيه شرا لكم وكفرا بالله، فلا تتبعوه. يا رب، إننا أخطأنا في حقك، وهذا يا رب ابتلاء منك وامتحان لنا، فإننا تعلمنا منه يا الله. هل ينزل الله القرآن على جبل يا جدي؟ يقول الله يا بني، لو أنزل الله القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، ولكن في الحقيقة أنه لم ينزل على جبل، ولكن إذا نزل فسوف يكون هذا، فسوف يا بني يكون هذا ما ذكره الله في كتابه. يا أيها النبي، ماذا عن الجبال؟ ينسفها الله نسفا فيذرها قاعا صفصافا. يا أيها النبي، ماذا عن الجبال يوم القيامة؟ ينسفها الله نسفا فتصبح فيذرها قاعا صفصافا. يا أيها الناس، نفد البحر، ولكن كلمات الله لم تفند ولم تنتهي، لأن الله يقول لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي.